ايوه يا فندم. احنا كنا بنكلم حضرتك علشان فرقه اميتشي محتاجينها وكل اعضاء الفرقه يجوا يغنوا الاغاني دي وحشانه جدا ونحتفل مع بعض باليوبيل الكلاسيكي لفندق فاصل. انسي لا انا لا يمكن اقعد في نفس الاوضه مع هند ورايي مستحيل. يا خساره ممكن ما تنزلش علينا اخبار الا بعد التكريم عشان انا نجم خفيف. ايه؟ هو مالوش غيركم؟ محصرني؟ مش عايزه اتجوزي مدحت يا استاذه؟ انا عندي انتهى نفس النوع. مدحت اصلا نتايم. لا انا كنت مدور لكم الفرق، نسيتي ولا ايه؟ يا حاجه انا عاوزاك تحط لي 5 يونت بوتكس. هشوهك. احنا هننجح وهنولعها. سيب الفسفوسه اللي في وشك دي. في فسفوسه غنطوطه. الله يخرب بيت اختي. الله العظيم لو قلتها. عايز بيتها مسيح. وبعدين احنا بقالنا 4 سنين متجوزين وهي لسه مش طايقاك معانا في البيت. بيتنا. تلاقي اللي غني عشان كل واحد يروح بيته. انا حسيت ان احنا رجعنا لورا 14 سنة. ده احنا بقالنا 30 سنة ما شفناش خلق بعض. عايز جحنين جميلة. انت يا نني لو ما بتحبيش حاجة هتكملي فيها. في حاجات بنحبها وما بنكملهاش وحاجات ما بنحبهاش بنكمل فيها. في اغنيه غالبا بتاعتك انت ضاربه عليها من حد. سيمون الديفا اللي منوره. ما سمعتنيش ولا ايه؟ حمرا ومنقطه كمان. حمرا ومنقطه يا مدام هند. شفت انتي الديره انتي احساس الفريده هتغني لوحدك وكل حاجه هتبقى تمام. هما دول سيليكون حلوين. اي حد فيك عارف انا مين؟ ما بغنوا ايه اللي هيشكر.